قلت لك كاتب قصيدة تقراها. اي، كاتب قصيدة يقراها، شنو القصيدة؟ كاتبها شخص عزيز لي برا. جاي تحكي بحسره، المن هذا الكلام؟ هذا الشخص عزيز عليه. اي، قريب عليه يعني. تقول له إله هذا الكلام. ها؟ قول لنا اسمه زين، ولو حرف من اسمه. ها. حرف من اسمه. هاي ام جهالي. لم جهالك. اي، كون الليل مقباض العيون واشبع شوف منك ليلي كله، وشمك شمة الما شايف وشاف، وشبقك شبقة الخل على خلك، ملهوف على شوفتك موش منصاف. الله. يلي بشوفتك ما تظل عله، تعال سوي شارة القلب بجفاك، تراه فرقتك كلش تسلى. عليك تعودت يا احلى تعويد، وحتى يوم صارت بيك تتحلى، صرت واهس الروح وكيفت بيك، واحس كل الحكي لغيرك مذلة.